الجزء البيعي ان انت تبقى بتحط المنتج بتاعك بقيمه تسوى، ففي تسعيره لازم تبقى انت متاكد ان هو تسعير منافس. ما ينفعش انت يبقى كوبايه القهوه عند حضرتك بتبيعها مثلا ب 100 جنيه والمحلات اللي جنبك بتبيعها ب 50 جنيه وب 60 جنيه. فانت السيلز بيرسون لازم يبقى بيعمل، او الشخص اللي مسؤول عن البيع لازم يبقى متاكد ان السعر اللي بيتسعر بيه المنتج بتاع حضرتك يبقى مطابق لسعر السوق او قريب من سعر السوق. لو هيبقى اغلى من سعر السوق فانت لازم تبقى بتفسر، فلازم الراجل البياع بتاعك يبقى حافظ لما حد يقول له ليه يا عم هو انت بتبيع ده ليه ب 100 والناس كلها بتبيعه ب 70. لازم الراجل بتاعك السيلز اللي واقف يبقى فاهم ليه الفرق بتاع ال 30 جنيه، يقول له اه يا فندم والله اللي بيتباع ب 70 ده المواصفات بتاعته 1 2 3 4، بس احنا المنتج بتاعنا بيتباع ب 100 عشان احنا المواصفات بتاعتنا مختلفه شويه، فيها حاجات 1 2 3 4 افضل من المنتج التاني، وده حضرتك موجود وده حضرتك موجود. فالبياع ده حجر ارتكاز للبيزنس بتاعك.